أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته سبحان الله. على وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الملك القدوس سبحان الله. المهيمن
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو